السلام عليكم، اهلا بكم في حلقه جديده من حلقاتنا. وطبعا انتوا عارفين ان احنا كنا قبل كده غيرنا للغساله الايجا الزنوسي، كنا غيرنا لها الترومبه بتاعه الطرد. فالنهارده ان شاء الله هنغير لها كمان المكثف بتاع اللي هو بيديها القدره عشان تقدر تغسل وتعصر والكلام ده كله. في نفس الوقت هنغير لها طقم الزراير دوت، لان طقم الزراير زي ما انتم شايفين مش عايز يقفل، او ساعات بيقفل وساعات لا. فهنغير لها طقم الزراير ده، وهنغير لها المكثف بتاعها. فلو انت اول مره بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناه، بنتكلم في مواضيع كتيره جدا. ويلا بينا نبدا الصيانه الغساله من غير تاخير. ويلا بينا نبدا الحلقه بتاعتنا دلوقتي. زي ما انتم شايفين كده يا شباب، ده المكثف اللي هنغيره. تغييره سهل جدا، مش هياخد 5 دقايق ان شاء الله. لكن انا المشكله كلها اللي اول مره اعملها موضوع الزراير دوت. هو يعني المفروض ان شاء الله ان هو بسيط وسهل. هنفك صامولتين من ورا ونبدا نركب دوت، وبعد كده نركب الحاجه، فالدنيا ان شاء الله تبقى تمام يعني. فتعالوا كده بينا نجرب ونشوف هنعرف نعملهم ولا لا. احنا طبعا تابعونا الحلقه اللي فاتت زي ما قلنا، كنا بنغير ترومبه العصر بتاعها، والنهارده ان شاء الله هنغير الحاجتين دول. تعالوا كده بينا نجرب. هنشيل الغطا ده الاول، وبعد كده نبدا في تغيير الاجزاء دي. وبالنسبه لتغيير المكثف متهيألي الموضوع هيبقى سهل، مش هيحتاج يعني تعب كتير. تعالوا كده بينا نجربه. طبعا انت اول حاجه لما بتجيب المكثف بتاعك لازم تقارنه بالمكثف التاني. زي ما انتم شايفين مكتوب عليه نفس البيانات، نفس كل حاجه. وخلي بالك كل ما تشيل سلكه تحطها في الجديد. ده القديم، ده الجديد بتاعنا اهو، وده القديم. زي ما انتم شايفين حاولنا ان احنا نطبقهم ببعض. السلكه اللي هنشيلها من هنا نحطها من هنا. وتعالوا كده بينا نجرب مع بعض. ده ان شاء الله هيبقى سهل الى حد ما. كل الحكايه في صاموله ورا زي ما انتم شايفين اهو. هبدا ان انا اخلع الحاجه كده اهو. ده كده المكثف، وهيركب في نفس المكان زي ما انتم شايفين. هنبدا ان احنا نخلع كل الفيشه دي. طبعا هنحطه كده اهو عشان نبقى ايه، كل حاجه بالظبط. مش عايزين اي حاجه تبقى غلط معانا ونغلط فيها او حاجه. ماشي، يبقى هو في 4. احنا هنعمل واحده تحت وواحده فوق. في دي هناخد دي اهي، نحطها تحت هنا اهي زي ما كانت محطوطه، كانت هنا. طيب تمام اهو. زي ما انتم شايفين زي ما السلكه بخلعها من مكان بحطها في نفس المكان برضو. السلكه التانيه اهي من هنا اهو، من اللي فوق ديت هركبها في اللي فوق دي. ما تحاولش ان انت ايه تعمل اي حاجه غلط عشان ما تضيعش الدنيا. كده خلاص تقريبا. هنحط بس هنشيل الصاموله دي ونركب المكثف وخلاص على كده. تعالوا بينا بقى نركبه ونشوف الدنيا ماشيه معانا ازاي. طب بنيجي هنا وطبعا بكل سهوله كده نبدا ان احنا نحرك الصاموله دي. هو زي ما انتم شايفين بصوا بيطلع بكل سهوله، مش محتاج اي مجهود بصراحه. اهو امسك الصاموله خلي بالك اهو. طبعا انا ده بلفه لان ده كده كده ايه، ما فيهوش سلك ولا حاجه. لما نركب التاني ان شاء الله هنبدا ان احنا نلف الصاموله، ما نلفوش. هو زي ما انت شايف هو عامل لك عليه زي صاموله كده عشان مع الاهتزاز بتاع الغساله ما يحصلش اي حاجه. نركبه كده في مكانه اهو، ما شاء الله تمام زي الفل. ونبدا نحط كده ونبدا نربط عليه الصاموله بتاعته. خلاص كده غيرنا المكثف، خلاص كده اتغير اهو. كده خلاص اتغير. ونبدا ان احنا بس ايه نقرط عليه عشان يبقى الدنيا تمام برضه، نبقى مش قلقانين من حاجه اهو. بكل سهوله برضه زي ما انتم شايفين. الموضوع بسيط جدا وسهل وتقدر تعملها اهو. بقى جامد ما شاء الله. نربط عليه تاني، وهو فيه زي صاموله كده عشان تمنع الاهتزاز. وده القديم خلاص كده نشيله. عايز برضو تطمن حاول تقارن ما بينهم، لكن هم ما شاء الله نفس ال 16 مايكرو فاراد اهو. المقاس بتاعه 16 والجديد ما شاء الله 16. فكده خلاص غيرنا. نبدأ بقى نغير. دي بقى الحكاية الكبيرة. بصوا بقى، ده شكل الزراير اهو زي ما احنا شايفين اهو. ليها اهي صامولة هنا وصامولة الناحية التانية، وبعد كده بتطلع بالمجموعة كلها. وده شكل الزراير الجديدة، وده الزراير القديمة اهو زي ما انتم شايفين. هنشيل بقى كل واحدة ونحطها عليها عشان ما نغلطش ونعمل مشكلة طبعا، او الحكاية تبوظ مننا ولا حاجة. لا، كل واحدة هنشيلها ونبدأ ان احنا نحطها مكانها عشان ما نغلطش ولا حاجة. وفي الاخر نروح مركبينها، وان شاء الله الدنيا تمشي معانا تمام. تعالوا كده بينا نجرب وربنا يستر ان شاء الله. هنبدأ طبعا اول حاجة ان احنا نطلع يعني هحاول افك دول واحطهم واحد واحد مع ده عشان ما نغلطش في حاجة اهو. دي مجموعة الزراير، هفك كده واحد واحد وابدأ ان انا اركبه على اللي هي البنة بتاعته عشان لا قدر الله ما يحصلش اي حاجة. ادي اول واحد اهو هركبه هنا
اهو. وبعد كده نروح فاكين كله بقى ونطلع. فتابعونا كده النهايه، مش عايز اطول عليكم. هعمل الموضوع ده وبعدين اصور لكم تاني. طيب الحمد لله زي ما انتم شايفين كده اهوت خلاص. كل الطقم اتنقل. هبدأ ان انا افك الصامولتين وابدأ اطلع الموضوع كله، وابدأ ان انا احط دي مكانها، وان شاء الله الموضوع يمشي على خير يعني. فتابعونا برضو كده واحدة واحدة. هبدأ افك ونشوف الدنيا ماشية معانا ازاي. طيب احلى حاجة في الموضوع ان هم عاملين زي راس كده للمفك، فان شاء الله ايه هنفك كده. آه. هنفك كده الحمد لله. عاملين راس المفك لان ما لقيتش طبعا. انا جايب لها طقم لقم زي ما انتم شايفين. جايب طقم لقم بس للاسف ولا واحده جت عليها، يعني سبحان الله، ولا الكبيره ولا الصغيره. فتعالوا كده هنعملها ايه. الحمد لله ان هم عاملين لها الحركه دي. هنفكها كده، نطلع الجزئيه دي كلها وما فيهاش من تحت اي اسلاك ولا حاجه، هي بس مجرد الاسلاك اللي فوق. فتعالوا كده بينا نجرب. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. نفك كده كله ونطلع بيها، وبعد كده نركب بقى الجديده وعلى الله تشتغل. بصراحة أنا بجرب بجرب معاكم لأول مرة. أنا عمري ما عملت الموضوع ده، لكن أدينا بنجرب وإن شاء الله تنجح التجربة. أهو أنا خلاص فكيتها بالمفك، وهنشيلها كده يدوي ونجرب. أهو خلاص كده. طب هو الموضوع طلع معانا كله أهو بالزراير بكله. معرفش بقى هل أنا هضطر إن أنا أركب الزراير بره ولا إيه. بص هو طلع كله بالزراير أهو. أهي دي الزراير بقى. وده كان فيه مشكلة اهو، ساعات بيعلق وساعات بيشتغل. فاحنا نحاول كده ناخد الزراير. مش عارف باخد زرار بالحته دي ولا لا. شكلها هاخدها بالحته دي كلها نفسها. هو دي بقارنها عشان كله يطلع زي بعضه. هي بصوا بالظبط، بس مش عارف بقى الحته دي تطلع ازاي. هل اشد بقوه كده؟ اه طب الحمد لله. اهي بتطلع ديت، وتبدا ان انت تركبها واحده واحده كده في الزراير الجديده. هي عنيفه شويه بس عشان تبقى ايه قويه وتمسك بقوه يعني. اهي هنركبها كده. خلاص كده ركبنا التلاتة. نبدأ نحط عليهم الزراير بتاعتنا اهي كده. خلاص ركبت نركب التلات زراير اهو. اهو كده. كده خلاص التلات زراير ركبوا. بس ده عايز ايه يدخل جوه شوية عشان يبقى ايوه كده خلاص. كده اهو زي ما احنا شايفين كله ليفل واحد اهو. وهندخلها بقى ايه كده في المكان بتاعها. وان شاء الله نقول تمت العملية بنجاح، وان شاء الله تمت المهمة بنجاح. بس ايه نظبط السلك ده. مش عارف ايه السلك الغريب اللي طالع ده. في سلك كده غريب طالع تقريبا بتاع اللمبة، اللي هي لمبة البيان بتاعة الغسالة نفسها. نعدي بس من فوق ونبدأ ان احنا ننزلها كده كده. خلاص كده اهو زرار شغال بسم الله ما شاء الله زي الفل. هنركب بس وايه ونرجع لكم تاني. اهو استنوا خليكم معانا اهو. انا بس مش عايز ايه عشان لو وقع الزرار المسمار ده جوه هتبقى حكاية. لو وقع المسمار جوه هتبقى حكاية. اهو كده نحاول نربط كده بالراحة واحدة واحدة. لو وقع جوه مش هعرف اجيبه تاني. فايه على قد ما اقدر عايز اظبطه من الاول اهو كده ما شاء الله. ونبدأ نربط ونجرب معاكم بإذن الله كل حاجة تبقى مية مية والدنيا كويسة معانا. هي كانت هتبقى أحلى لو طب نشبط المسمار التاني بالمرة. ده طبعا الجزء القديم، وزي ما احنا شايفين في حتة اهي مكسرة. أنا حاولت كنت أركب دوت بس ايه ساعات وساعات خليه برضه ينفع لو في مشكلة على حاجة نبقى بس احنا أهم حاجة ظبط كده عشان يبقى الدنيا تمام معانا. اهو كده خلاص. نبدأ ان احنا نحط المسامير بقى اهو. المسمار التاني
مش عايز بقى طب هقفل الليله وارجع لكم تاني. طيب الحمد لله يا شباب، زي ما انتم شايفين كده هو زي اهو، خلاص غيرنا المكثف وغيرنا ده المكثف الجديد اهو، ما شاء الله راكب زي الفل. وزي ما احنا شايفين دي الجديدة هي الزراير الجديدة. تعالوا كده حتى بينا نجرب عشان نبقى مطمنين قبل ما نشغل، يبقى برضو معانا عارفين كل حاجة والدنيا تمام معانا. هنجرب كده ونبص، دي ما شاء الله اهي، ده الجزء اللي احنا غيرناه الجديد. نتأكد طبعا ان كل حاجة بعيدة عن بعض، وفي نفس الوقت اهو ما شاء الله زي ما انتم شايفين اهو. اهو كان طبعا التاني بيعلق، لكن ده بسم الله ما شاء الله اهو كل زراير تمام اهي، مفيش اي مشاكل. وحانت لحظة الحقيقة ان شاء الله بقى هنجرب، وادعوا لنا كده مفيش اي حاجة تنفجر ولا حاجة. زي ما قلت لكم اتأكد ان كل حاجة بعيدة من هنا الاول قبل ما تشتغل وقبل ما تعمل اي حاجة. ودي طبعا الاجزاء القديمة وده الجديد اهو. يلا بينا نجرب ان شاء الله وكل حاجة تشتغل تمام. طيب حانت لحظة الحقيقة بقى، هنجرب ان شاء الله. هنعملها طبعا هنا على البي كده اهو. هحاول اعملها على البي عشان يعني نشغل برنامج ونقول بسم الله الرحمن الرحيم يا رب. شوف كده هتبدأ تشفط ميه ولا لا؟ طب تمام، اشتغلت اهي زي الفل. والدنيا هي طبعا معلش البتاعة بايظة دي، بس اهم حاجة زي ما انتم شايفين. تعالوا كده ننزل تحت شوية اوريكم ان هي ما شاء الله شغالة اهي زي ما انتم شايفين. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم اهي، بدأت ان هي تشتغل الحمد لله، نجحت الحكاية. يبقى شغلنا زي ما انتم شايفين كده. دي الحاجات اللي احنا غيرناها اهي، ده الاجزاء اللي احنا غيرناها الجزئين دول. كانت حلقة سريعة كده، حبيت اقول لك ان انت تقدر تعمل كل حاجة لوحدك، بس لو انت مش متخصص حاول ان انت يعني بلاش تعملها. يا رب الحلقة تكون مفيدة واستفدتوا منها. حاولنا نوصل لكم اكبر كم من المعلومات. فلو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.